بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين سيدنا وإمامنا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. حفظكم الله وبارك فيكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم مباركين أينما كنا. الله بيقول لي حفظ أمان مدركك مبارك بنك سيد زناسيما. الله بيقول ردان قرك موتايفا الصحيح منهج دائم قائم لكك إنه ولي ذلك والقادر عليه. أرجع عزيز حفظه الله تعالى سؤال هرجع إنسان هركان قر هرجع فاميلي زيانو ماذا موتر حالته بيقولوا تو مع بواسي باقينا نسي هر زنو تو किसी अंग गुजरे क्यों तो बाप मोरी जादू क्यों तो माँ मोरी जादू क्यों तो बाई क्यों तो बो क्यों तो जामाई क्यों तो फुआ क्यों तो जी जैन क्यों ये हर गरम मधे मोतर हालत गुजरे मोतोली बिगुन तो परेशानी लगे सीता लगे मुर्गी दी बल्ला पेट पूरे मुर्गी दी बल्ला बोले रसोगर पानी जरे जिबारा आरा खाना बोलो होई बिगुने खाने खास गुरी जिदे मुझे बकरीबत दोले और बिशी आदर मानुष दोले बिगुने तो खाना नहीं ये सगर बन गई भाई सवाल दौरे दे होते बाज जगह मधे बिशी डॉन्डर गुरी यार खाने खास गुरी माया पंदर वो तेरे बिला गुरी गुरी खाने आवाज़ है ना ऊंचा गुरी यारे सिल्ला सिल्ला यारे इंदिला गुरी खाना वही तल्ला बोले यारे की हुक्म أرى عزيز حفظك الله دي النقطة ما دخلتها ولا نمبر النقطة اللي أوصلوا مشاغوري رخانا خازوير ما يكون الله بوليره يعني دور كبيرة قلنا نعم إبر النياحة عن البيت بلا نياحة قراء إبر دور كبيرة قلنا الله النبي ما نقول بلكن وعيد فني ما أنا ما دوب حديث مرت ورزي بحديث إمام مسلم رحمه الله تعالى رواية جرزنت عمر رضي الله تعالى عنه وبد سنة خليفة عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إسلام الدشمني اتبارة سوري مجيل حجر النماز مدي أهني بفرنسا زرية تقريبا لاست مدي خلاص دكتور جواب ده بليه عمر دنيا طالبة دي زبي رضي الله تعالى عنه طيب هم بيقولي بارة جري دجيج يبقى آخري لاست البدن بده تبقى الزربة زي حفصة النبي بيبي رضي الله تعالى عنها يبقى يري بابوري ماتري مدبو يري خانر حفصة يه خانر بشغري خانر تو عمر رضي الله تعالى عنها باللاست بده آواز بيشيش مولو يوم مرر تو عمر الزربة رخد اوزي يا بنيتي ألم تعلمي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت يعذب ببكاء أهله عليه وزيت ينظرنك تنوف نسأل النبي تو تايت تفاري ده الله النبي إنه ما نقول جده ميت رورنا خاني بلاره ميت المراد زبا هون موتر حالة مدي زبط موت گذره أتوبا مرگی دینی نهی عربی زبان مده میت لفظی با دینی معنی مده زبان اور اهان موت عاجی ہوئی وقت الاحتضار تامر خلاص فرنسا ذری او فرنگی دنیا تو فارغ ہوئی دین ور میت خو میت روره ایبار اهل خانیله میت تو عذابو يعذبو الله يعذبه إنه سيعذبه إذا عذب المراد بعد كي بوجوده هذا الله يميتنا عذب غيره يبر هنا رشتة يخانيله لا
رشتي خانت ديان وما دي إبركي خسري لا ولا تزر وازرة وزر أخرى إبر الله عذاب قردنا إلى عذاب المراد تكلفه دي يسوع حضرة عمر عجوز زنده فرنزا زريدي مغزية خانرار بابطو بيشي تكلفه يا ستار ستا عذاب المراد التكليف زين حديث ما دش السفر قطعة من العذاب هذا السفر هذي بقى عذاب ركن تقوله يعني التكليف مشقة ثم يتطبش مشقته إبر هنا أهلين لا غوري غيره خان الدوري دون غوري خان الدوري بلا غوري خان الدوري أراد شو ماذا ما يفهم بلا غوري خان أعوذ بالله هذا من النياحة يعني دون كو بلا غنا حديث ماذا ما نشي ولكن وعيد الشيء نياحة غوري توي دون غوري نحني ما حملنا منا ميت تتكلفه إن الميت يعذب ببكاء أهله عليه نعم صغر فاني فلا صغر فاني لكن أفاري رسول الله صلى الله عليه وسلم الزين فوين يتم رجيغون وبرحية دي ما نبي صغر مونتو نبي بيقول الله خنيل بيقول الله صغر فاني فلا حتى كانوا بيرما آمنة بنت وهب إبا مرجيغو ده بيجي فرانا زمان أمد النبي قرآن صبو سجد تقريبا رسول صلى الله عليه وسلم أكبر مدينة شريف صحابة كرام الله وقت أتي زغيان وتوشي زغم مدين أرام نبير مار خبر أتولي الله توما غيري الله مرما والله استغفر غري والله إجازة دو نبي ما الله استغفر غري والله صار قلنا ما في والله الله إجازة نادي أدي توان ما الله استغفر غري والله إجازة نحكي أي بس شريك الحالة ما تمجيد نسأل الله السلامة والعافية النبي خني رواية ما ده النبي خني النبي عتاسي صحابة كرام سه يترى النبي خانة دي كخانة يعني المعنى هو النبي نعوذ بالله بلا غري خانة دونه نبي صغر نبي صغر تو زت فاني زرغوي خانة صحابة كرام يا خانة نبي خانة دي وقول صحابة كرام خوينا ور النبي كل خانة بس صحابة كرام وجده الله هنا عذاب نازل ورنه الله هنا ناراضين نبي كيا خانة تنو بتو صلى النبي هدي بدي كني بأم مار خبره هذا من هدي الله تهدي إذن سيوم مار ما الله استغفر غريب الله استأذنت ربي أن أستغفر له هذا الله إجازة نود مري إذن نود مار استغفر غريب الله أخذ الله متوه صغر فاني أجر بدي ما الله بتوردي تيار بعد هذا من هدي الله توم يا الله مار خبر زيارة غريب هريمه زيارة غريب الله إجازة تسمع الله هدي إجازة تسمع إجازة دي زيارة غريب الله خطر خلاص بيان الله النبي خنيس الله النبي صغر فاني فلا يفوزين الله بيبين الله ما الله إن جائز اور بلا غريور أواسرون شغريور يره ما تمت باري ماري سنت باري ماري بعض كي نعوذ بالله سلطان جاني خاني هذا كله من النياحين كبيرة الله بيقول لنا تحفظ والله أعلم